هجموا علينا، يعني لا اسباب. نريد هسه اسباب النوبة، نطلب منهم فد يوم، نريد لهم نطلع فد يوم، يعني نريد الاجر، نريد نشوف لنا مكان، نريد هاي ما يقبلون. ماكو لا. انذار سابق. لا اكو انذار ولا اكو كذا. واحنا انا تفاجئت، هذا البيت يفلشوه، وهسه انا وعائلتي، وهاي عندي اطفال، هاي نايمين هنا هاي اطفال، وهاي عندي هاي زوجتي ذيك هاي الخاصه. زوجته طبعا الكاميرا ما ما تستحي المرأة، ما نطلعها، احنا ما نطلعها. يعني خاتله ورا من؟ شنو السد مالها؟ شنو؟ خاتله ورا الطابوق، ورا الطابوق اللي تهدم، ولا اللي كانت هي خاتله او محتميه بسد جدار وسقف. السد والجدار والبيت تهدم. بعد المرة وين صارت؟ قامت تختل ورا الله اكبر. هم زين شوية صيف وماكو مطر، العالم وين تروح؟ عندكم بيت؟ لا. لا والله، لا عندنا بديل. عندكم فندق؟ لا فندق ولا. اكو واحد. عندنا بيت ولا عندنا فندق ولا عندنا. ايجارات النوبة 400، 500 كل، يعني وين قعدوا؟ يعني وين نروح؟ اكو واحد منكم داوم بالعتبه؟ لا والله، لا نداوم. العباسية؟ شنو شغلكم؟ عندكم رواتب؟ والله لا رواتبها، قاعدين مساكين. عوده لو صارت هنا لعبه نبيع ماي، نبيع، هاي عندنا اطفال.